دكتور سالم عبد السلام، كنت حضرت في مؤتمر فيرتوال بالطبيعه، كل واحد في بيروه، كل واحد في داره، كل واحد في مقر العمل نتاعو والا في منزله، عن هذه الدراسه اللي صارت لتقريبا 612 شخص مرضوا بكوفيد، أي بوست كوفيد، ناس بعد الكوفيد، وقع القيام بربما مراقبة هالاضطرابات هذه نتاع بطانة الأوعية الدموية اللي هي كما قلنا تنجم تعطي مخاطر القلب والأوعية الدموية. دكتورة ليلى عبيد، باش نبدأ معك، شنو هي بالضبط لا ديسفونكسيون اندوتيريال؟ أشكرك قبل كل شيء على الاستضافة عواطف. مرحبا. لا ديسفونكسيون اندوتيريال هي اعتلال واضطراب في الغشاء الباطني اللي يغلف من العروق والغشاء الداخلي، ولا الغشاء الداخلي تاع الأوعية لكل الشرايين والأوردة. والغشاء هذا عنده دور كبير، هو أملس ويخلي الدم يسيل بسهولة من غير ما يكون فما التصاق إذا هو قاعد يعمل بطريقة سليمة. في بعض الحالات يجب تحصل نوع من الالتهاب في هذا الغشاء الداخلي، ولا تجم يكون فيه نوع من حتى كالجرح البسيط اللي نشوفوه عند المرضى، خاصة اللي عندهم عوامل الخطورة كيما ارتفاع ضغط الدم غير مستقر، ارتفاع السكري. قبل ما نمروا لهذا، شنو الفونكسيون تاعو؟ شنو دوره؟ هو عنده دور، فوالا الغشاء هذا عنده دور مهم كما قلت لك باش يحمي الأوعية من تخثر الدم، وهو ينتج فما عامل مهم برشا المونوكسيد دازوت. المونوكسيد دازوت هذايا فريما هو نوع من الغاز اللي ينشو الغشاء هذايا، وعنده دور كبير باش يخلي الأوعية ما تضيقش وما تصيرش فيها تخثر للدم، وبالتالي حصول الجلطات الدماغية والقلبية، دماغات في الأوعية والشرايين. والمونوكسيد دازوت تلمو هذا مهم برشا، اللي هو المكتشف نتاعو إغناسيو إغنارو، خذا بيه البري نوبل ان 2008. اي دونك مهم كبير برشا باش يكون سليم الغشاء هذايا، باش تصيرش التعكرات الناتجه اللي تجم تكون تعكرات في مستوى القلب والشرايين. واضح. دكتور سالم عبد السلام، علاش جانفي 2011 جانفي 2021 صار معناها العمل على هذه الدراسة، وكيفية تعطينا فكرة أيضا كيفية اختيار 612 شخص تونسيين 100%؟ تونسي 100%. شكرا على الاستضافة زادة. أنا باش نكون سهل، باش نحكي بشوية بالدارجة باش السادة المشاهدين يفهمونا. برشا مرضى يجيو، خاصة أطباء القلب ومرضوا بالكوفيد، صدري وجع فيا، راني عندي ضيق نفس، ما نجمش نمشي، راني ما رجعتش كالعادة، ونحكي وتقولش عليه ستريس بوست تروماتيك. الناس اللي يقول لك عنده مشاكل نتاع، عندنا عالم في الانثروبولوجيا، دونك بالنسبه لنا مشاكل نفسيه اللي هي ناتجه على الاصابه بالكوفيد. دونك بالنسبه لنا احنا الحقيقه المرضى اللي يجيو، فما شكون مرض بالكونسير، وثم شكون مرض بالجلطات القلبيه وخرج منها وما كانش عنده هالديبرسيون وهالستريس بوست تروماتيك. دونك الحقيقه ما كناش مقتنعين كاطباء انه المرضى هذوما يتشكاو بطريقه معناها كما نقولوها مش دلال، معناها الناس هذوما عندهم بالحق. حاجه اي فما مشكل. وكيف نلوجوا بالاساليب العاديه لولتير والليكوغرافي ما نلقاو حتى شيء، نلقاو اشياء اما في نسبه مئويه ما تتجاوز 1 إلى 2%. معناها تصور انت ناس يجوك يتشكاو ومعناش تفسيرات. أطباء القلب لحد الآن وجمعيات القلب ما همش يعطيو في إجابة للمرضى هذوما. قلنا في تونس احنا مش نقدروا نستناو الأمريكان والفرنسيس كل مرة. احنا الناس الكل قدام نفس الجائحة، والناس الكل لازمنا نستعملوا الأدوات الممكنة واللي متاحة باش نلقاو إجابة على السؤال هذا. نعرفوا اللي لوندوت وعندنا الدكتورة الأستاذة مختصة تنجم تحكي خير مني على الفيروس هذا الخاصية متاعه اللي هو يدخل ويمس الرواري اما ما يمسش كان الرواري كما قالت توا الاستاذه ليلى عبيد. الفيروس هذا باش يلصق على الغشاء الداخلي للشرايين بكلها، والشعيرات الدمويه اللي هي تقريبا 99% من الدم اللي يدور، وتمس الشعيرات وتحرقهم الشعيرات الدمويه هذوما، بحيث تولي فما انفلاماسيون والدم يتخثر. اما الشعيرات هذوما يلندرا يرجعوا لاباس في ساعه
ممكن الشعيرات هذوما اللي احنا ما نشوفوهمش بالطريقه العاديه وانتم تشوفوهم بطريقه مجهريه او بطرق اخرى، منهم الاله هذه اللي نحكيو عليها من بعد. دونك قعدنا نتسائلوا يا لندرا فما سؤال ولا، وهذا البحث استباقي على خاطر يظهر لي الوحيد ما فماش برشا بحوث فما في العام هذا نتاع فما بحوث صغرى، اما في الحجم هذا البحث هذايا بكل تواضع الاول في العالم يعطيكم الصح في الحجم هذا. دونك خذيتوا قداش 650 شخص؟ دونك شنو البروفيل نتاعهم؟ خذينا عملنا بروتوكول بيان سور، والبروتوكول هذا يلزموا التاشيرات، معناها ما تنجمش تعمل بحث انت من غير تاشيرات. دونك خذينا التاشيرات العالميه اللي هو لونجسترمون دو بروتوكول لازم يكون مقبول عالميا، وفما لونجسترمون ايغالمون والكوميتي ديتيك اللي يقبل البروتوكول هذا في حد ذاته مش بروتوكول باش نداويو الناس بطريقه معينه، اما باش نجاوبوا على 4 اسئله مهمين. اللي هما اول حاجه الى ندرى الناس هذوما اللي تشكاو منه مربوط بالعروق الجويدات ولا لا، ينجم يكون حوايج اخرى وتنجم يكون نفسيه. دونك سؤال هذا ولا واحد يعرف الاجابه نتاعو. قالوك هما فاتوا شهر من الكوفيد اللي دخلناهم في البحث هذا، الناس اللي عندهم من شهر الى 6 اشهر وهما براو ديجا من الكوفيد. السؤال الثاني المهم، بعض الادويه اللي احنا نقولوا ممكن ياثروا على الكوفيد وياثروا على منهم لي زي سي ادويه نتاع الضغط، يلا نرى الادويه هذوما مضره حقيقيا ولا مش مضره، على خاطر فما برشا تجاذبات علميه على نوقفوهم الادويه هذوما ولا لا. حبينا نشوفوا عندنا مرضى في القلب اللي ياخذوا في الادويه هذوما وتعدوا بالكوفيد، نرى الادويه هذوما كان عندهم تاثير سلبي او ايجابي. دونك هذه السؤال الثاني اللي جاوبنا عليه. السؤال الثالث اللي جاوبنا عليه هو الناس هذوما اللي عندهم الاضطرابات في الخلايا والغشاء الداخلي، اللي نرى يبراو وحدهم بشويه سبور، بشويه جو دورانج، بشويه فيتامين دي وشويه زنك، والا يلزمنا نعاونوهم باشياء اخرى. وهذا الهدف منه كل سنتر يتلموا لي زونيفرسيتير ويعملوا ستاف ويقولوا احنا باش نختاروا الدواء الفلاني ولا الدواء الفلتاني وتسترا. دونك الحاجه الثالثه المهمه اللي هي لازمنا نلقاو اون بيست دو ريشيرش دو ريبونس، نلقاو اجابه شنو هما الادويه الممكنه اللي هي مش موجوده لحد الان الاجابه هذه. والسؤال الاخير اللي هي الاداه التونسيه اللي نستعملوا فيها والماكينه التونسيه اللي استعملناها هي مع ماكينات اخرين، سيتي اون اوكازيون باش نفاليديو الماكينه التونسيه نتاعنا والبحث التونسي ونثمنوا الخبراء والمهندسين التوانسه اللي يعطيهم الصحه. قبل ما نرجع على الفاليداسيون تاع الماكينه هذه، ما تفاليداتش توا برك، لكن هي صار لا تفاليدات. اي الماكينه هذه تقريبا 3 سنين من الابحاث. باش نرجع لك عليها. الاتود اللي عملوها اطباء القلب نتاعنا اللي يعطيهم الصحه وراتنا برشا حاجات مزيانين، توا ان شاء الله نسمعوهم من عندك. اكيد. اذا دكتوره ليلى عبيد، الناس اللي مرضت بكوفيد فما اللي ما عندهمش حتى مرض، ما عندوش لا سكري، لا عنده سمنه، ولا عنده امراض قلب وشرايين، ولا هو كبير في العمر، خاطر اللي يمس هالغشاء هذا الباطني الداخلاني نتاع العروق هما الناس اللي فوق 65، هما اللي عندهم مشاكل في السكري، اضطرابات معناها مش مريق سكرهم، ولا عندهم امراض قلب وشرايين. الدراسه هذه شملت الناس اللي مرضوا وعندهم ديجا امراض ومرضوا بكوفيد، وهل هو نفس التاثير كما انسان عمره ما مرض لا عنده اوبيزيتي ولا عنده ديابيت ولا عنده افكتيفمون عواطف كما قالت الدكتوره ريم، الفيروس هذا مفتاحه موجود في الاوعيه والشرايين والاورده. اي دونك كيلكو سوا المريض عنده عوامل خطوره سكري ولا ارتفاع ضغط الدم ولا ما عندوش، راهم الكل مش يكونوا مع اكسبوزي وميم بروبليم للمرض هذايا. يعني يجم هذاك الفيروس يعطينا التهاب في الغشاء ويعطينا شو نسميوها ديسفونكسيون اندوتيليال. لكن المرضى اللي عندهم عوامل خطوره، اللي عندهم السكري وارتفاع الضخم والوزن الزائد والتوتر، زاد راهو الانسان اللي تعرض لتوتر كبير والتدخين، هذوكم ديجا هما تلقى عندهم بدايه ولا عندهم ديجا الغشاء الباطني في نوع من الاعتلال والاضطراب. دونك هما عرضه باش يعملوا اكثر الحالات الحرجه من الكوفيد 19. دونك هما ديجا الاندوتيليون نتاعهم مريض شويه، زيد نتاع الكوفيد، دونك مش يكون عندهم مرحله متقدمه اكثر، وهذا اللي لاحظناه في الدراسه. وهنا نحب ناكد كما قال الدكتور عبد الملك والدكتور عبد السلام، هذا لو سندروم بوست كوفيد راهو في كي نراو الدراسات يوصل حتى 80%، يعني عباد شفيوا من الكوفيد 19 ومن بعد شهر فوار ميم يوصلوا 6 شهور يقعد عندهم الاعراض هذه
80% مش شويه. واحنا لاحظناهم تو برشا يجيونا بالعوارض كما قال سي سالم، تسارع دقات القلب، يقول لك دقائق ضيق نفس وجايع. هل تصير جلطه؟ حتى نجم تصير النسيان، جلطات؟ هي نوع من الجلطات البسيطه تو لا معناها بوست كوفيد، هل هو معرض لشنو؟ معرض الجلطه من بعد شنو اللي البوست كوفيد صحيت. اذا هما احنا من نشخصوهاش مبكر ونعطيو الدواء لازم بيان سور يجم يكون عرضه حتى من بعد 6 شهور من مرض الكوفيد، حتى لو كان هو شوفيه باش يعمل تعكرات اللي هي تجم تخثر الدم في الاوعيه والشرايين ويجم يعمل جلطات. شفنا احنا من بعد شهر وشهرين بالنسبه للمرضى سوا ديزون براو من الكورونا عملوا بار اكزومبل جلطات في الرئه. دونك هذا نحب ناكد عليه. والعوارض هذه راهو فما سورتو التعب والفشل اكثر عامل، اكثر معناتها عارض نراوه يوصل حتى 40%. لكن فما اوجاع، الاوجاع في الصدر، احنا كاطباء قلب جاونا برشا مرضى عندهم اوجاع في الصدر، ضيق في التنفس. اي دونك كي عملنا درسنا هذايا الديسفونكسيون اندوتيلال، لوجنا عليها بالاله اللي مش يحكي عليها دكتور عبد السلام، لقيناها موجوده. لا رياليتي سي معناتها حقيقه موجوده، اثبتت بالدراسه هذه. لقينا تقريبا 47% من المرضى اللي قسنا لهم هذايا الديسفونكسيون اندوتيليال موجوده، وقيناها خاصه موجوده عند المرضى اللي عندهم عوامل خطوره كما قلت انت، وخاصه زاد المرضى اللي عملوا الحالات المتقدمه لي فورم جراف، الحالات الخطيره الحرجه من الكوفيد 19. هذوما اكثر عباد اللي لقينا عندهم من بعد هذا. هذيك على سالتك الحالات الحرجه، معناها فيروس كوفيد يدخل على واحد عنده ديابيت وعنده اوبيزيتي، شفنا معناها لي زوبيز معناها ادى الى الوفاه، معناها ياثر اكثر من انسان عنده حتى هذا حبيت ناخذ. تبدا التيغان ديجا محضر باش هو ديجا فيه متاثر الاندوتيليوم الغشاء مريض شويه من الاول بيان سور، دونك باش يعمل في حاله خطيره اكثر وحالات حرجه اكثر. دكتور سلمى عبد السلام، اذا الدراسه هذه باش تؤدي الى ماذا؟ شنو الحل معناه؟ هل هو دواء؟ هل هي معناه دواء لتجنب ام دواء لمعالجه المشكل؟ وشنو نوعه هالدواء؟ مش نحكي معناه شنو نوعه، شو يعمل معناه؟ هل بتاع تخثر الدم؟ شنو انواع الدواء؟ أنا عندي إضافة بسيطة ونجاوبك على السؤال. إضافة البسيطة خاطر السادة المشاهدين ممكن ما يعرفوش الغلاف هذا الداخلي بالكدا. حبينا نوريو تصور ما أمكنش سامحني عندنا مشكلة. أما كان للتخيل، كان السادة المشاهدين ينجموا يتخيلوا معنا، يتخيلوا اللي العرق فيه الدم وفيه الشحم وفيه الجراس وفيه الزيوت وكل شيء يتعدى فك الدم هذاك، أما ما يلصقش في البرواء. فما حاجة كي الشعر داخل فوق الغشاء هذا كي البطانة كيما الميكوس، الدم يزلق على البرواء. فما كي العجله منفوخه كيما عجله الكرهبه ما يلزموش يحك في البرواء. اون فوا هالشجرات هذوما والحشيش اللي موجود في البرواء يتمس ويتكسر، راهو كل شيء يتمس، شو اللي يلصق غادي. والكوفيد الفيروس يمس بطريقه مباشره، الانفلاماسيون تمس تكسر السيستم هذا والاشجار. كل قطره دم تتعدى في اي عرق من البدن الخلايا هذوما يحلوها بطريقه مباشره وبطريقه ذاتيه. انت تصور كل قطره تتعدى فما خلايا اللوطه تحل اللابوراتوار فيفون، كل خليه هذا من غير تدخل المخ او تدخل اي شيء. وشيء معقد جدا ومعناها شيء مزيان ياسر. معناها سبحان الله كيفاش العروق وكيفاش الامور هذه تصير وكيفاش العرق هذاك لازم يخدم وهذاك لازم يسكت وهذاك لازم يتحرك وهذاك لازم يتحل. هالريغولاسيون هذه تتعمل بطريقه ذكيه من الخلايا هذوما وباستعمال الغاز اللي قلت عليه هو غاز المونوكسيد دازوت، واللي هو ادى الى البري نوبل خاطر هذا ثالث اهم غاز في الجسم بعد الاكسجين والسي او 2 طلع المونوكسيد دازوت. هذا باش الساده المشاهدين يتخيلوا شنو يصير في العرق. يصير اعصار اللي يجي يكسر غابه ويكسر العرف نتاعها، واحنا نسميه اعصار، احنا نسميه سيتوكينيك ستورم، اللي هو اعصار سيتوكيني اللي هو يكسر الخلايا هذوما. فما الناس اللي عندهم السكر قالت من الاول اعصار السيتوكين اكثر ناس تكلمت عليه هي اطباء القلب والشرايين طبعا خاطر تعرفوا. المهم جدا انه فما عباد الحشيشه نتاعها ولا الجر هذايا والكوسينيه اللي ما يخليش الشيء يلصق هو اليتا دو باز ممسوس. هما ديجا اجماع السمان، اجماع اللي عندهم السكري، اجماع اللي عندهم ارتفاع الضغط وكل شيء احنا نعرفوها اطباء القلب. الخلايا نتاعهم مش باهين، دونك اللي يتعدى في العرق ما كانوش يلصق كيما التفال تقلي عظيمه ما لازمهاش تلصق، يولي كل شيء يلصق وكل شيء يسد العروق وبشوي بشوي العروق تتسد وتصير الجلطات وتصير دونك احنا هذا نعرفوه من قبل الكوفيد. اما الكوفيد سيتي ليليمون اكسيليراتور، هذا الكوفيد يجي ويعمل اعصار كبير
يحرق الغشاء الداخلي. دونك اللي نفهموا هالاضطراب هذا هو كونسيكونس نتاع حاجه، كونسيكونس نتاع سكري، نتاع اوبيزيتي، نتاع كبر في العمر باش هو يعطي موجود، المشكل هذا. هذا نحكي قبل. وذاك علاش الجماعه هذوما يتعرضوا اكثر للاصابه الخطيره بالكوفيد. تتعدى سلامات عند الصغار، تتعدى لباس عند الشباب، والناس الكبار اللي عندهم عوامل اختطار هما اللي شعرهم طاح، دونك شعرهم طاح في راسهم وشعرهم طاح دونك في سي اون عروقهم. كونسيكونس. سي اون كونسيكونس اللي هما يتعرضوا الى خطوره اكبر. بيان سور فما عوامل اخرى، الجرعه نتاع الفيروس اللي ياخذها اتسيتيرا، ما فماش كان الكونسيكونس هذه، لكن هذا الكل نعرفوه في الكوفيد. البوست كوفيد الناس مرضى وبراو. عادة إنسان يعمل جرح بعد عملية 15 يوم الجرح يلحم على روحه، العظم يقعد 3 شهور. احنا نحبوا نعرفوا هل الغشاء الداخلي يا لندرا قداش يقعد باش يلحم، ويلحم بسهولة وبسرعة أو لا. اللي اكتشفناه بالبحث هذايا اللي الناس هذوما ما يلحموا ديفيسيلمون وبطريقة بطيئة، حتى باستعمال السبور والرياضة وكل شيء، واللحمان نتاعهم يتاخر اكثر اذا كان عندهم عوامل اختطار، وكما قال الدكتور عبيد اذا كان عندهم السكري والضغط وكل شيء، واذا كان الكوفيد اللي جاهم زاد كوفيد صعيب ياسر وكل شيء اللي هو اثر على عروقه بدرجه كبيره ياسر. واضح. اذا فما دياغنوستيك، اذا فما لاباري هذه شنو تعمل وشنو الحل، معناها يلزمكم تشخصوا معناها بالضبط اش فما. هذا هو احنا حبينا نفهموا الساعه الا نرى هذه الهيبوتيز صحيحه. البوست كوفيد هذايا ناتج على خلل في الشرايين او لا، ما نعرفوش. احنا الكونكلوزيون شنو قاعدين الكونكلوزيون اللي هي بنسبه 50 الى 60%، نعم مش الكل، اما بنسبه 50 الى 60% هو الشرايين الدقيقه ما رجعتش للعمل السليم، وذاك على الناس علاش الناس قعدوا في حاله نسيان. حسب رايك وحسب الدراسه هذه وقتاش نجم يرجع للسليم؟ كل شخص هو خاص. اللي باهي اللي الدراسه هذه ورتنا حتى امكانيه انه للتعافي السريع. كيفاش؟ ثم ادويه تعاون بطريقه سريعه، واللي مش موجوده زاد كيف لحد الان ماهيش موجوده في النشريات العلميه. ممكن هذايا باش يعاوننا ننشروا بسرعه. اذا ذاك لحظه عواطف نعقب على كلام دكتور عبد السلام، هذه المشكله لقيناها عند المرضى اللي عندهم عوامل خطوره، لكن شفنا زاد مرضى ما عندهم حتى مرض قبل ولا عوامل خطوره وصغار في العمر، لكن كيف قينا عندهم يعني الكوفيد هي السبب اللي اثرت على الغشاء الداخلي وخلات عندهم موجوده هذه ديسفونكسيون دوتيريال، وهي المتسببه في الاعراض اللي يشكيوا منها. دونك راهي تمس المرضى اللي عندهم عوامل خطوره، لكن حتى المرضى اللي لاباس عليه مش معناتها راهو احنا صغير ما عنديش عوامل خطوره لاباس مش كون محمي. دونك هنا نحبوا ناكدوا عليه لازم نحميو روحنا الناس الكل. واضح. اذا لاباري هذه توجدت عندك كما قلت سيادتك عامين و3 سنين في البحث، في اطار البحث. اليوم فاليدي هي شنو تعمل لاباري هذه؟ الور لاباري هذه هي اختراع تونسي. استعملتوها في الدراسه هذه ولا لا؟ استعملناها طبعا. اختراع تونسي بنسبه 100%. هو مش لاباري الوحيد اللي استعملناه، خاطر البروتوكول اللي عملناه بروتوكول معقد جدا، فيه ليكوغرافي سترين وفيه لاباري هذه وفيها لاباري اخرى نيرس. دونك البروتوكول مش كان لاباري هذه، ما لاباري هذه عاونتنا برشا. لاباري هذه بدينا نخدموا فيها كاطباء قلب، خاطر الهدف نتاعنا اللي الفونكسيون دوتيريال اليوم اللي عنده دقه نعملوا تخطيط، واللي عنده مشكله في العضله نتاع القلب نعملوا له ايكوغرافي، والفونكسيون دوتيريال قاعده حل ما نروش فيها احنا الشعر والغابه وهالكل هذا ما نشوف فيه. دونك قلنا يا سيدي كيفاش باش نشوفوه؟ فما طرق باش نشوفوه، فما اشياء مجهريه نجموا نستعملوها اللي هي مش ممكنه ديما، ممكنه في عدد محدود من المرضى، وثم الاجهزه هذه اللي هي تقيس نسبه التدفق نتاع الدم في الشعيرات، نقيسوها في الصباع. واللوندات اليوم نتاع الصباع ومتاع القلب ومتاع المخ والشعيرات هي نفسها. كل شيء، خاطر الشعيرات والدم موجود في البدن الكل، كان في الظوافر ولا الشعر. اما البقيه الكل فيه الشعيرات. دونك احنا اذا كان نعرفوا الشعيرات نتاع الصباع كيفاش يخدموا. نجم تورينا دكتور؟ ديتكتور. عباره على جهاز، الجهاز هذايا فيه 2 ديتكتور يلبسهم المريض في صبعه. ديتكتور الاول والديتكتور الثاني. لي زاباري هذوما موجودين تو نلقاهم في المستشفيات ولا في المستشفيات؟ موجودين تو موجودين في المستشفيات، من الصحات مازالوا. دونك يتحطوا في زوز صوابع ويقيسوا نسبة التدفق نتاع الدم في الشعيرات. ومن بعدها اش نعملوا؟ فما امبرسار ينفخ مدة 5 دقائق يكبسوني معناه يكبس في المعصم، اليد في المعصم، ويمنع من تدفق الدم لمدة 5 دقائق. يحسروا معناه. قالوا شو يصير وقت اللي احنا نوقفوا تدفق الدم لمده 5 دقائق؟
كيف نحلوا كيما واحد تقيس له الدم، راك إيه، صدق عاود صحيح. تقيس له الدم تنفخ له، كي تفش تحس اليد سخنت وحمرت. إيه. علاش؟ على خاطر ثم اون ديت طون اكسجين، ثم نقص في الاكسجين حصل في الخلايا هذه. الخلايا هذه 5 دقائق من غير اكسجين باش تحل العروق للاخر، ويلزم تدفق الدم يصير بسرعه كبرى. شكون يتحكم في هذا؟ هما الغشاء الداخلي والبطانه الداخليه. دونك سي كوم سا تعرف مستوى نتاع الانسداد او صحيح. الفونكسيونمون نتاع ولا يلزم لا تدفق الدم يزيد 4 مرات. كان يزيد اقل قد ما طايح شو الانديس اللي تقيسوا به معناها قداش؟ الوغ بوكو دانديس. الانديس اسونسيال فما حاجه نسميوها لو او كيو اي. الاو كيو سي اندوثيلم كواليتي اندكس، كل شيء بالانجليزيه حتى اذا كان الماكينه التونسيه. الاندوثيلم كواليتي اندكس ان اندكس سنتيتيك يعطينا القيمه. اذا كانوا فوق 2.5 معناها الغشاء يشتغل بنسبه مرتفعه وبجوده عاليه. اذا كان اقل من 1 راهو الغشاء يخطي. شنو الحل؟ الحل الساعه اول حاجه موجود الشيء ولا الاجابه هي كرها مدام ليلى عبيد، خاطر هي الانفستيغاتريس برينسيبال نتاع ليتود، هي اللي انا مونتي ليتود ماذا بيا هي اللي تجاوب عليها. هو بالعكس انا نوجه تحيه للدكتور عبد السلام، خاطر هو صاحب الفكره، هو وراء باش وصلنا عندنا آلة تونسيه 100%. يعني هو اللي تعاون، شكر للمهندس هو اللي تعاون مع المهندسين التونسيين. هو شوف سي فوزي عداد كان رئيس الجمعيه كان رئيس الجمعيه. احنا كل شباب ونشجعوا على حاجه اسمها تحيه لي دكتور فوزي عداد، الاي سانتي وليزابليكاسيون وكل شيء. دونك جاتنا الفكره اللي الفونكسيون دو تيلات اللي موجوده في البراتيك كلينيك. فما اجهزه اخرى امريكيه، فما اجهزه اخرى اسرائيليه، اما ما نجموش نشريوها. شرينا منها كعباد باش نعملنا الفاليداسيون تاع الماكينه هذه، اما ما نجموش نحطوها في سبيطارات تونس الكل. وماهيش ممكن. احنا قلنا يا سيدي ماذا بينا نعملوا جهاز تونسي بحت اللي نجموا نعملوا بفونكسيون دو تيلال كما تعمل تخطيط الانسان. قد يسوموا لحد الان تقريبا 8000 دينار. الجهاز الامريكي ارخص جهاز يعمل تقريبا 23,000 دولار. معناها يظل 10 رسوم تاع الجهاز الامريكي. يعطي صحه لليكيب وليزينيسياتور. ليكيب هي سي محمد جعيدان مع بوليمات تونيزي اللي هما عملوا تشالنج 1 تونسي اللي طلع اللي هو ساتيليت 100% تونيزيان. هي نفس ليكيب تاع ليزانجينيور اللي عاونتنا اعانه. فما حاجه بوزيتيف هالوضع. هو ياسر عامين واحنا مشيحين لهم رياقهم باش في الاخر صنعونا الماكينه ونزلنا عليهم وقت الكوفيد باش عاونونا في برافو لكم انتم زاد اللي كنتوا وراه هذه الفكره. الكل الفريق نتاع تزخر الجمعيه التونسيه لامراض القلب وجراحه القلب والشرايين بالكفاءات معناها لي زينيسياسيون معناها اللي يصيروا فوزيت دي زينيسياتور. وكما قلنا مره اخرى تحيه للدكتور فوزي عداد، وليلى كانت ايضا رئيسه الجمعيه التونسيه لامراض القلب والشرايين، وكذلك سيادتك كنت امين مال ظاهر علاش نشري. مرحبا بكم. اذا ليلى الحل قبل ما نمر الى دكتوره ريم. هو رابيدمون كما قلت الادويات يعني يحلوا المشكل غيالمون. رابيدمون قبل ما نوصل للادويات في ساعه ليلى هو تعاون بين الاطباء والمهندسين، والاله كما قال سي سالم موجوده تو حاليا في البعض من المستشفيات وين اللي قمنا بالدراسه. يعني مستشفى قسم القلب صفاقس، قسم القلب المهديه، قسم القلب مدنين، وقسم الامراض الباطنيه في المرسى. ودكتور عبد السلام ودكتور عداد نوجه له تحيه. دونك هي ايكيب فريق كامل تعاون مع بعضه باش يقوم بهالدراسه. وين وصلنا باش نوصل السؤال رقم 3 خاطر قال سي سالم احنا عندنا اربع حاولنا نجاوبوا عليهم السؤال. خاطر احنا ما يكفيش باش نوصلوا للسبب علاش المرضى عندهم هالاعراض، لازمنا نشوفوا فماشي دواء مش يحسنهم ويوصل كما قال اصلا للعلاج مش تحسن هكا. افكتيفمون كي ناقشنا مع بعضنا وشفنا الدراسات ونعرفوا المفعول الادويه على الغشاء هذا الباطني، درسنا دوك فما دواء استعملناه على المرضى هذوما نستعملوا فيه قبل عنده دي زانديكاسيون نتاعو وشو عطيناه للمرضى هذه. افكتيفمون لقينا هذا الدواء عنده مفعول ايجابي وتحسنوا المرضى دو فاسون فريمون سبيكتاكولير معناتها بطريقه هايله برشا بالدواء هذايا. والحاجه المهمه اللي التحسن بالدواء هذيك جاء بالتوازي مع تحسن في الاعراض. يعني المريض يقول لك انا سيد نحاوى عندي الاعراض وقيناه بالحق نقيسوا العمل نتاع الغشاء قيناه عادي
يرجع ولكن لوظيفته توا العادية. فوالا باش نحكموا على اسكو المريض محمي بعد 3 عام، اسكو مش يعمل نقصناش الريسك باش يصاب بار اكزومبل الجلطات الرئويه ولا الشرايين. لهنا مش نجاوبوكم بعد 3 شهور وبعد بعد 12 شهر. معناها دراسه متواصله هي، وهذا يعطيكم الهدف الصحة، تاع برافو الدراسة. فريمون نجموا كان نثمنوا ونفرحوا لانه في هالوضع اللي نعيشوا فيه نشوفوا حاجه ايجابيه هكا ولا لا دكتور ريم؟ اذا